مرحبا فيكم في قناتنا قناة أشياء متنوعة. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد وهو موقع جوميا. موقع جوميا هو اللي هو الموقع اللي كتير حلو. هخبركم عن الموقع. هذا الموقع تشتروا منه أشياء وبيجوك لحتى باب البيت. بعدين من تم بتعطيلهم نقود أو بدك تعطيهم النقود. بس لما بيجيبوا لك لما ساكنة بالجزائر، أنا لما بيجوا لي بالبيت يجيبوا لي ب30,000، يعني 1 أورو ونص هيك، ما بعرف 1 أورو ونص باسبانيول، يعني هيك ما بعرف قديش في سوريا، ما بعرف. 31,000 اللي ما فيها شيء. هذا الموقع لما تفوتوا عليه بيطلع لكم تليفونات، لابتوبات، تلفزيونات، أشياء البيت، ملابس، أشياء البنات، ما بعرف شو هاد وهدول تبع السيارة، وكلهم فيهم يعني شو بدنا ندخلها، بدنا ندخل تبع يعني شوفوا هاي كتير حلوة. وفيها هي كانت 300، رجعت 255. شوفوا هون كانت 300 ولا رجعت 200، ما غاليين يعني ابدا. شوفوا هاد البابيليس كان يعني هذا ما نقص. شوفوا كيف بيبقى شعره. انا ما بدي هاي، ما بدي فوت فيها. انا كان بدي اشتري هاي، بس شوي غالية، ما أنا غالية يعني، هي كتير رخيصة. بس لما بيجيبوا لك على البيت، شوفوا هون 152. واو، يعني أسعارهم كتير رخيصة. شوفوا قديش هاي بس 1025، بس 1250 بالجزائر، يعني 125,000. ما أنا غالية بنوب، ما أنا غالية. انتو بتبين عليكم انكم غالية، بس هي ما أنا غالية بنوب بنوب بنوب. واو أسعارهم والله هيك. ولما بتشتري، يعني بدي اشتري هاي، بضغط هون، بعدين بروح له هون وبتكون الساعة اشتريت وخلص. بعدين هم بكرة بينادولكم يقولولكم الو اذا بدكم تشتروها هاي. نحن بنقول لهم لا، ما بدنا نشتريها. بتفوتوا هون وبتكتبوا عنوان بيتكم وين ساكنين والنمرو تبع كمان هاي هي أنا كان بدي اشتريها، بس ما بدي اشتريها. كمان ما بدي اشتري هاي، يعني لازم انكم تشتروا شو بتحبوا. يعني اذا سمعتوا شوي صوت انا اسفة مني البيت. هاي كتير حلوة. اللي بده يعني يعمل شوية مساج، يعني بيطلع وبيسجن جسده، بيشتري هاي 2440. منيحة، ما غالية كتير. 5400. واو سعرهم والله. شوف كيف بيرجعلك شعرك. غالي شوي بس هذا. هما بيعيطولك ويقولولك اذا بدك تشتريها، وانتو بتقولوا لا.
لا والله العظيم كتير. نفوت على هون. شوفوا أحذية. أو شوفوا هاي. واو تبع الرجال ما عجبتني. شوفوا هاي غالية هاي شوي. 6900. شوفوا هاي. وين هلا بدنا نفوت من هالجهة ونروح على الملابس. وأنا البنات هدول. وكمان في الانفونت يعني واو هدول ثلاثة بينباعوا مع بعض. ياي 1500 يباعوا مو غاليين أبدا. واو حلوين. أنا هيك. شوفوا هاي هذا السروال تبع الأولاد. واو تبع الجينز تبع الأولاد صغار. كتير حلوين يا كيوتي. شوفوا هذا البيجام واو بس ما في مقاسي. يعني كل الأشياء الحلوة ما في مقاسي. شوفوا هاي كمان ما في مقاسي. واو ما في مقاسي. ليش يعني؟ ليش كده؟ يعني الأشياء اللي بدي اشتريها ما في مقاسي. بس معلش. هون في واو كتير حلوة. واو ماني غالية بنوب. مانا غالية بنوب. شوفوا هاي سعرا والله ما شفت انا هذول من قبل. واو والله كتير بس ما في مقاسي. حرام عليكم. شوفوا والله حلوة بتجنن. في مقاسي. آسفة نادولي. واو شوفوا هي تبع صغار بعرف. 36. صغار ما. شب كتير حلو. سبينر 550. هاي اللي عجبتني. خصم مجاني 66,000. شو هاي؟ هدول كل الملابس. يا أخي ما غالي. أنا ما عاملة 10. هاد يجي أخويك اللي بيحب هدولي بس غالي شوي. 2000. شو هاد؟ محفظة. أخوي بيحب كتير هدول تبع السيارات. هيك كتير حلوة.
واو هذا كتير حلو، ما في مقاسي حتى ال4 سنوات، يعني أنا بذاتي أعمل على اليوتيوب. واو هذا كتير حلو. والله ليش 6 سنوات؟ ليش هذا ظلم، والله ظلم. عم بي عم بيظلموني أنا. شوف هاي 5 سنوات. بدنا نطلع من هون ونروح هاي ترى النساء. واو خاتم. واو. اوه 12500. واو 12500. 10900. ما أنا حلوة، ما بعرف ليش كيف الناس بدهم يشتروا. هاي الساعة تنباع 32,000. Oh my gosh. gosh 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 تعبت والله. ولما بتشتروا يعني لما بتشتروا هون بتحطوا لهم عنوان بيتكم، بينادولكم بيقولكم إذا بتشتروا أو لأ، يعني انتم بالضبط تقولوا لأ، وبعدين خلاص وعشنا قمتنا. وهذا كان فيديو لليوم، إن شاء الله تكونوا استمتعتوا حبيتوها. لا تنسوا بقى تدعمونا بالاشتراك واللايك، وباي. كتير بحبكم أنا. باي باي.